بعض الصغار يرمون الطيور بما يسمى بالنباطة، هل يصح صيدهم؟ لا يصح صيدهم إلا إذا أدركوا العصفور حيا وذكوه ذكاة شرعية. أما إن سقط ميتا أو في حكم الميت بأن كان يضطرب ومات على طول فإنه لا يحل. لكن النباطة منهي عنها، لأنها كما جاء في الحديث لا تنكأ عدوا ولا تصيد صيدا، يعني لا يحل الصيد بها، وإنما تفقأ العين وتكسر السن، فينهى عنها. وينبغي للإنسان أن لا يمكن صبيانه منها، بل يمنعهم ويبين لهم أنها خطيرة وأنها ربما تفقأ العين وتكسر السن أو تدمي الخد أو الرأس أو ما أشبه.